أموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرم وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أعمال أخر قد سبقت في الخطبة قبل هذا العشر شرح الرجحية بإخلاص وصدق النية وبين ما أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها. الله أكبر ولله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأدراحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالسوق يحضر مصلانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال ابن عمر الأدراحي يومان بعد يوم الأضحى من يهده الله فلا وتقبل الدعاء. اقبل بالله تعالى في فرق عمله على تبقى بالأدنى كما حدث تقبل بالإجابة بشيء على جرة القاس وفتح القاس فرود شريف كما استقبل الكريم على تنسل بدر شكري بقدر حادث بالمدرك شيء مهرباني كريم تاكل هذا الشقاء والجندي الغرب والفردان أنا كل نبي فتقول كوتي لا إله إلا الله محمد رسول